الرحمن قد نزلا بلا ريب ولا نقص، به نستبصر السبلا. به منهاج أمتنا، به نتجنب الزللا. هو من الأحاديث الجميلة في ذكر فضل المدينة أن النبي عليه الصلاة والسلام لما كان يكون جاي من واحدة من غزواته، فيقال في السيرة أنه كان أول ما يشوف معالم المدينة يضرب دابته عشان تسرع شوقا إلى المدينة. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يقول، كان يدعو يقول: اللهم إن عبدك إبراهيم الخليل قد دعاك لمكة، اللهم إن ندعوك للمدينة، اللهم اجعل فيها مع البركة بركتين، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. يعني بيذكروا كثير في السيرة أنه النبي عليه الصلاة والسلام كان يحب المدينة وحتى أهل المدينة. كل هذه ارتباط للنبي عليه الصلاة والسلام، ارتباط وجداني وقلبي وحبي حبه لهذه البقعة المباركة. طبعا ما نالت الفضل ده كله إلا بهجرة النبي عليه الصلاة والسلام لها. طبعا كلنا الحمد لله يعني ربنا رزقنا زيارة المدينة، نسأل الله عز وجل أن يرزقنا كمان فيها استقرار. لكن الشيخ صلاح يمكن كان عنده فيها وقت طويل وكان له تجربة طويلة مع المدينة. ممكن انت كده تحكي لنا عن الروحانيات واللحظات الجميلة اللي عشتها هناك؟ طبعا الحمد لله أنا عشت فيها 5 سنوات. ما شاء الله. أيوة. فعلا يعني أنا إذا جيت من خارج المدينة ودخلت المدينة بحس بالسكينة. حتى أحيانا الإنسان لما يحس إنه أيوة بقشعريرة سبحان الله. أيوة فعلا. وسبحان الله إذا كانت عندك هموم الدنيا، أنا بحكي عن نفسي يعني، وسبحان الله طوالي أنا بلجأ للحرم، بمشي الحرم. لما نخش الحرم ينتهي كل حاجة والله مع أول دخولك الحرم كذا، مع بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، سبحان الله تزول كل الهموم. ففيها راحة، فيها سكينة، فيها بركة. والبركة ليس فقط يعني بركة في المال، حتى في الصحة فيها بركة، في الوقت. أيوة في الوقت فيه بركة، في الحفظ فيه بركة. أنا إذا كان مثلا فترة الدراسة إذا كان في مقدار كبير أو كذا فبمشي بذاكر في الحرم ما شاء الله. بخلاف لما أذاكر خارج الحرم بجد بركة الوقت يعني. ما شاء الله تبارك. أيوة. وإن شاء الله ربنا يعني يكتب لك كمان عودة إن شاء الله بإذن الله، وأنا ما منقطع بإذن الله تعالى. الله يحفظك. الشيخ، طبعا الأحاديث والقصص في فضل المدينة وذكرى كثيرة جدا. نعم، المدينة طبعا اختيار الله لرسوله عليه الصلاة والسلام، وموجودة ومذكورة في الكتب السابقة. واليهود جو المدينة لماذا؟ بالمناسبة اليهود مسحوا تاريخ المدينة من تاريخهم. سبحان الله. ايوه الان ما عندهم، يعني يقول لك ما صح، لا مشينا المدينة ولا شفناه ولا بنعرفه ولا. سبحان الله. اي ما حجة عليهم طبعا، لانه انتوا جيتوا المدينة ليه؟ جو المدينة عشان يبايعوا النبي الحيجي. طيب ها وينو النبي الحيجي ده؟ لسه ما جاءني ولا كيف يعني؟ فمكتوب عندهم في التوراة انه نبي اخر الزمان يهاجر الى بلدة مدينة في جزيرة العرب ذات نخل بين حرتين ولابتين. فالكلام ده الاوصاف دي تنطبق تماما في المدينة وفي خيبر. فاختلفوا على مذهبين او على رايين، ناس جو المدينة وناس مشوا خيبر، وبقى التواصل بيناتهم. إذا جاء ظهر في المدينة ناس خيبر يجوهم، إذا ظهر في خيبر ناس المدينة يمشوا لهم هناك. دي مسحوها، لا خيبر لا المدينة، قالوا ولا شفناه ولا بنعرفه. لأنه هذه حجة عليهم. أو ده قول الله سبحانه وتعالى: كانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا من الحق كفروا به فلعنة الله على الكافرين. كان يستفتحوا عليهم يقول لهم يعني يستفتحوا إما دعاء: يا الله نحن مرقنا وخلينا بلادنا وجينا لنصرة نبيك اللهم انصرنا على القوم الكافرين. أو يستفتح عليهم يقول لهم كل ما يجدوا شيء من أهل المدينة إذا ولا حاجة يقول لهم اصبروا انتظروا، ده النبي اللي حيجي قرب يجي ونحن حنبقى معاه وحنطلعكم من المدينة. سبحان الله. لما جاءوا ما عرفوا. وسبحان الله يا دكتورنا، ده كان سبب إيمان أهل المدينة، دخول أهل المدينة للإيمان بسبب اليهود. سبحان الله.
لأنه النبي عليه الصلاة والسلام كان يعرض نفسه على القبائل في الموسم في الحج، والكلام ده على العرب غريب شوية يعني، وأهل مكة قاطعين الطرق، وكما نزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين، يتقسموا الشوارع في مكة يتلقوا الحجيج. الآن الحجاج لما يمشوا في المداخل بيلقوا يدوم كتب يدوم إرشادات، مش كده؟ كان بيقفوا في الطرق دي ويحذروهم من اتباع النبي عليه الصلاة والسلام بقيادة أبي لهب. أبو لهب كان بيقول لهم أنا عمه وهو ابن أخي، أبوه مات يعني أنا يعني كفالتي أنا يعني. سبحان الله. كان بيقول أعرف الناس به. الشريحة دي ما قرت في أهل المدينة. سبحان الله. ما مشت عليهم. أهل المدينة لما النبي عليه الصلاة والسلام عرض نفسه قالوا هو النبي الذي خبرتنا عنه يهود. سبحان الله. ما بقى عندهم خلفية بكلام اليهود هناك إنه في نبي حيظهر. فقالوا نؤمن به لا تسبقكم يهود. فلذلك من بيعة العقبة الأولى آمنوا 12 ديل النقباء. ايوه. وجاءت البيعة الثانية وصلوا 70 بايعوا النبي عليه الصلاة والسلام. ولما مشوا لأهلهم دخلوا في الدين قبال هجرة النبي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. وده معنى في قول الله تبارك وتعالى الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم. كيف تبوأوا الإيمان قبل المهاجرين؟ والمهاجرين دخلوا في الدين أول. لا، قالوا من قبل أن يصل إليهم المهاجرون. من قبل الهجرة هم دخلوا في الإيمان. فكون سبحان الله، شوف اليهود كانوا سببا لإسلام أهل المدينة أو دخول أهل المدينة في الإسلام. فالنبي عليه الصلاة والسلام ربنا اختار له المدينة، ورأى في منامه صلى الله عليه وسلم أنه يهاجر إلى أرض ذات نخل وحقق الله تبارك وتعالى له وعده. وحتى من اللطائف في التفسير قالوا في قوله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. قالوا معناه في قاصي، إذا ده أقصى في قاصي، القاصي بتاع المدينة وده أقصى منه. سبحان الله. فبقى بين المسجدين مسجد النبي الكريم عليه الصلاة والسلام في المدينة. اللهم صل وسلم. فهجرة النبي عليه الصلاة والسلام يعني ودع. نعم. والمدينة كانت بالمناسبة يعني وقت الهجرة عشان تبقى الهجرة مجردة كان فيها أمراض، فيها حمى شديدة، يعني بيجي بيصاب بالحمى وجعان بلال وجعان أبو بكر الصديق أصابوا شيء. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج ما في المدينة من الأواء والأبواء ومن الحمى، وأن يخرجها عن المدينة. جاء في بعض الروايات إلى الجحفة، كانت خراب وحتة فاضية كده. هل دي صحيحة الأبيات اللي ألا ليت شعري؟ نعم موجودة في السيرة. نعم. ده قال بلال لما اشتدت به الحمى يعني. فدعا النبي عليه الصلاة والسلام. ليه الحمى كانت في المدينة؟ عشان تبقى الهجرة ما سياحة، سبحان الله، وخالصة لله. ومن كانت شوف أول حديث في البخاري مش كده، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فأخلص الصحابة رضي الله تعالى عنهم نيتهم لله تعالى، شهد لهم الله عز وجل أجل القربات لله تعالى الهجرة. المدينة استقبلت النبي الكريم عليه الصلاة والسلام، ربنا سبحانه وتعالى حل فيها البركة. تفضلت أنت بذكر الحديث اللهم اجعل في المدينة ضعفي ما جعلت في مكة من البركة. إن إبراهيم حرم مكة وأنا أحرم المدينة، والنبي عليه الصلاة والسلام هو أعظم قدرا عليه الصلاة والسلام. وده هنا في نقاش طبعا بالإجماع مكة أفضل، ما في 2 3 مش كده، والصلاة في مكة أفضل من 100,000 صلاة. رب يكتب لنا صلوات وصلوات اللهم آمين. لكن الخلاف أيهما أفضل، سكن المدينة ولا سكن مكة؟ والله طبعا انت اللي بتفصل لنا في الموضوع ده. لكن في انا سمعت حديث من الاحاديث، ايوه، من استطاع منكم ان يموت في المدينه فليفعل فاني اشفع لمن مات فيها. نعم، او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام. نعم صح عن النبي عليه الصلاه والسلام. فالحديث الذي ذكرته ده وبما ورد عند مالك رحمه الله تعالى انه سكن المدينه افضل من سكن مكه. سبحان الله. يعني سبحان الله المدينه مقام عظيم وتنفي خبثها بالمناسبه. سبحان الله. ايوه، يعني من ميزاتها تنفي خبثها، تنفي الذنوب، قالوا كما تنفي النار خبث. ايوه، يعني سبحان الله. وحتى الخبث عشان كده لما يجي الدجال ما بيدخل المدينه، حتى الطاعون. ايوه، والطاعون ربنا حمى المدينه من الطاعون. والدجال بيقف في قصر على شرفات المدينه ما بيدخل، فينظر يقول، ودي معجزه بالمناسبه، لمن هذا القصر الابيض، وفي روايه لمن هذا القصر الابلج، للمسجد النبوي. سبحان الله. المسجد النبوي بالليل ابلج وبالنهار ابيض. ايوه، بالنهار بتشوفه كده بتلقاه ابيض من بعيد، ومع انه ابيض واسود كده لكن بيشاف لك ابيض من بعيد. فالدجال بيقول لمن هذا القصر الابيض، او لمن هذا القصر الابلج،
كان عين ليه بالليل يلقى كله انوار. يقال لمحمد يقول لا ما عندنا فيه طريقه ده. ما يقدر يدخل. ايوه فترتجف رجفه فيخرج كل من فيه خبث. المنافقين. ايوه المنافقين والخبث وديل والناس الفجور يلحقوا بالدجال. فلذلك زي ما قال ابن حجر رحمه الله تنفي خبثها. قال اخر الزمان وقت الدجال او عموما يعني عموما. طيب ما كان في منافقين في منافقين لكن ربنا كتب لهم الذله. وهم قالوا ان رجعنا الى المدينه ليخرجن الاعز منها الاذل. الله قال اي صح سيخرج الاعز الاذل، لكن الاعز منه والاذل منه. هاي لله العزه ولرسوله وللمؤمنين. سبحان الله. فمقام المدينه مقام عظيم، والمؤمن تتوق النفس دائما للمدينه. والرسول عليه الصلاه والسلام قال ان الايمان لا يأرز الى المدينه كما تأرز الحيه الى جحرها، وان الايمان لا يأرز بين الحرمين في بعض الروايات. وتعجبني حننت الى ارض النبي محمد وراحت بروحي نحو طيبه ريحه، حرام لذيذ العيش حتى ازوره، أأهنو عيشا والفؤاد جريح، حمى الله ربعا حل فيه مقامه ومن عجب ضم الوجود ضريح. اللهم صل وسلم. حبيب سرى للعرش يا لك رفعة تقاصر إدريس لها ومسيح. شوف ربنا ذكر لهم الرفعة في القرآن 2، رفعناه مكانا علي إدريس، يا عيسى إني متوفيك ورافعك إليه. حبيب سرى للعرش يا لك رفعة تقاصر إدريس لها ومسيح. حقيق بأن الرسل صلت وراءه وآدم فيهم والخليل ونوح وموسى وهارون ويحيى وصالح وكل نبي للنبي يروح. حرت فلا أدري بأي مديحه أقوله وإني للمديح فصيح. رؤوف رحيم محسن متجاوز عن كل من يجني عليه صفيح. حريص على ميثاقه حريص على إرشادنا لصلاحنا نذير لكل العالمين نصيح. حفيظ على ميثاقه وعهوده إذا قال قولا فالمقال صحيح. اللهم صل وسلم. نعاهد خالقنا بحب محمد نعاهده والقلب المشوق جريحه. جريحه. تنبيتين انت غايته. والله صراحة شوف من أجمل الحاجات الواحد لما يجي داخل المدينة لما تتخيل إنه في نفس المكان اللي أنت فيه الآن كان النبي عليه الصلاة والسلام يا سلام بيمشي مع أصحابه. يا الصلاة والسلام. هنا جلس مع أصحابه، هنا علمهم، هنا النبي عليه الصلاة والسلام طلع ودخل، هنا مجلسه، هنا لعب مع الأطفال. يعني أنت لما تتخيل أن أنت ممكن تقعد في يوم من الأيام في مكان قاعد فيها أبو بكر الصديق، قاعد فيها عمر بن الخطاب، بالمناسبة يعني هو كشعور كإحساس حاجة جميلة. أيوة سبحان الله. يعني صراحة يعني حاجة كده بتخلي الواحد ذاته عايش في روحانية. أيوة وفي أجواء وجدانية إيمانية جميلة. والنبي عليه الصلاة والسلام قال يعني لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أيوة. فدي من كمال يعني إيماننا بالله عز وجل حبنا للنبي عليه الصلاة والسلام والاشتياق له يعني. نعم. فنسأل الله عز وجل أن يرزقنا يعني قرار في المدينة. أيوة. طبعا الكلام عن المدينة يطول وكلام نعم. كثير جدا، لكن أنا بتذكر واحد من الدعوات اللي كان يدعوها قال عمر بن الخطاب، أو ممكن تصحح لنا. كان يقول اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك. نعم صحيح. وكما كان مش أيوة هو عمر بن الخطاب. أيوة نعم. سبحان الله ربنا استجاب دعوته. أيوة. مات شهيد وفي المدينة المنورة في محراب النبي الكريم عليه الصلاة والسلام. نعم ودفن مع النبي عليه الصلاة والسلام. يا سلام يا سلام يا سلام. فيعني نسأل الله عز وجل إنه يجعل لنا فيها قرار وأن يحبب لنا أكثر وأكثر. نعم والله. في أبيات كده قاعد يقولوها دائما بتتكرر بتاعت سر لديها تبدى، فأنا أستأذنكم إني أقول يا سلام يا سلام. سري لديها تبدى فقلت كوني أمينا يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة نسير نحو المدينة فتمتمت مقلتها والدر غنى وتاها يقول حقا سنغدو بعد النوى في المدينة بعد النوى في المدينة وأبحرت في خطاها والقلب ذكر لطاها والعين أجرت جمانا يروي جمال المدينة يروي جمال المدينة كانت لروحي مآبا فراق عيشي وطابا صلاة ربي على من أقام صرح المدينة
أقام صرح المدينة وسري لديها تبدى، فقلت كوني أمينا يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة. ويشفي اللهم صل وسلم على رسول الله. ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا، ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا، ونتبع قولنا العملا.